السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة يا رب. مرحبا بكم عندي في قناة يومية ليلى. جبت لكم اليوم هاد ال beignet كيجي غزال منفوخ مقطن. هذا هو وقته، كيدخل الصيف كنتفكروا ال beignet. هذا هو اللي كيتباع في جنب البحر. جبت لكم بطريقة سهلة وبمكونات بسيطة وكيجي غزال. بقاو معايا المقادير والطريقة ديال التحضير وفرجه ممتعة. عندي في المكونات نص كيلو ديال الدقيق ما يعادل جوج زلايف، معلقه كبيرة ديال خميره الخبز، واحد الخميره ديال الحلويات 8 غرام، واحد sachet ال vanille، وثلاثة المعالق كبار ديال سنيده، كان واحد البيضة، وكندلكوها بالماء دافي حتى كيتدلك. كنعجنوه وندلكوه، العجينة تكون ما قاصحة ما جارية، حتى ندلكوه مزيان. من بعد ملي كيتدلك غادي نغطيه وغادي نخليه يرتاح مده 20 دقيقة. من بعد عاد نشكلو معاكم. شوفوا القوام ديالو كي خصو يكون. العجينة كتكون لينه ومدلوكه مزيان. هنا عطيتو بلاستيك الغذائي وغادي نخليه يرتاح. هنا من بعد ما ارتاح صافي، شوفوا كي ولا. كنرش سطح العمل بالدقيق، وغادي نهبط العجينة فوق سطح العمل، وغادي نقسمها على جوج كرات على حسب سطح العمل. الا عندك كبير بلا ما تقسمها تلقيها كاملة وغادي تشكليها. انا عندي صغير غادي نقسمها على جوج كرات، وغادي نطلقها بالدلاك، وغنطبعها معكم بالطابع اللي بغيتو، ولا بشي زلافه ولا اللي عندكم في الكوزينة. غادي نطلقها ونطبعها على شكل beignet، ونستفها في شي زيف ولا في شي لاطه حتى يخمروا، ونكمل كاع الكمية اللي عندي ونخليهم يخمروا واحد دغيا. غادي يخمروا هاد المرة الثانية، كياخذوا ديك ربع ساعة حتى 20 دقيقة. وغندير الزيت تقلا، وغتبقاو معايا تشوفوا التفاصيل. هنا من بعد ما تضاعف الحجم ديالو، من بعد ما كملت التشكيل وخليته خمر، واحد ربع ساعة كما قلت لكم. هاي كنشوفوا التنفخ بحال هكا صافي. كندير الزيت تسخن، وغادي نبدا نقلي. غادي نقلي، وهنا كنوجد وجدت السنيده مع sachet ال vanille، خلطتهم مع بعضياتهم. هنا من بعد ما سخنت لي الزيت صافي بديت كنقلي. غادي نبدا نقلي حتى ياخذ اللون الذهبي ديالو، ونقلبو عاوتاني على الجهة اخرى. راه دغيا كيطيب وما كيشربش الزيت، تبارك الله ما كيشربش الزيت كاع، كياخذ داك اللون الذهبي. غادي منين يتحمروا صافي غادي نديرهم في الشبكة يقطروا، وندوز ونفندهم في داك السكر مع ال vanille. وها ال beignet ديالنا واجد، كيجي غزال ومقطن. هذا هو ال beignet اللي وجدت معاكم. شوفوا كي كيجي غزال، كله منفوخ ومقطن، ما خاويش من الداخل، كيجي مقطن كما كتبغيوه، كيجي غزال فحال ديال اللي كيتباع حدا البحر. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، فيديو جديد بوصفه جديده. خليت لكم الراحه، السلام عليكم.